أخي أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد أخي ستبيد جيوش ظلام ويشريق في الكون فجر جديد فأطلق لروحيك إشراقها ترى الفجر يرموقنا من بعين ترى الفجر يرموقنا من بعين أخي قد صرت من يديك الدمى أبعت أن تشلى بقيد الإماء سترفع قربانها للسماء مخضبة بوسام الخلود مخضبة بوسام الخلود أخي هل تراك سئمت الكفاح وألقيت عنك هليك السلاح فمن للضحايا يواسي الجراح ويرفع راياتها من جديد ويرفع راياتها من جديد أخي إنني اليوم صلب المراس أدكوا صخور الجبال الرواس غدا سأشيح بفأس الخلاص رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد سأثار لكن لرب ودين وأمضي على سنتي في يقين فإما إلى النصر فوق الأنام وإما إلى الله في الخالدين أخي إنني ما سئمت الكفاح ولا أنا ألقيت عني السلاح فإن أنا ميت فإني شهيد وأنت ستمضي بنصر مجيد وأنت ستمضي بنصر مجيد وإني على ثيقة من طريقه إلى الله رب السنى والشروق فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق فإني أمين لعهد الوثيق أخي فإنضي لا تلتفت للوراء طريقك قد خضبته الدماء ولا تلتفت للوراء ولا تتطلع لغير السماء فلسنا بطير مهيض الجناح ولن نستذلى ولن نستباح وإني لأسماع صوت الدماء طويا ينادي الكفاح الكفاح طويا ينادي الكفاح الكفاح أخي إن ضرفت علي الدمو وبللت قبري بها في خشوع فأوقد لهم من عفات الشموع وسيروا بها نحو مجد تليد وسيروا بها نحو مجد تليد أخي إنمت نلقى أحبابنا فروضات ربي أعدت لنا وأضيارها رفرفت حولنا فطوبى لنا في ديار الخلون أخي أنت حر وراء السدود أخي أنت حر بتلك القيود إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد العبيد فماذا يضيرك كيد العبيد ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر